السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا المصطفى. أهلا وسهلا بكم ونورتوا قناتي. وإن شاء الله اليوم طبعا عندنا موضوع إن شاء الله تستفادون من عنده، واللي هو شنو؟ طبعا البمبر. طبعا ما حد يعرف شنو البمبر، وأكثرية يقول لك إحنا أول مرة ناس نسمع بهاي العشبة. أكو بيها ناس تعرفها. طبعا البمبر بفوائد، وانت اللي ما تعرف البمبر بس اكتب بالجوجل ويطلع لك وشنو فوائد البمبر. طبعا من البمبر، طبعا هاي زرعتها أنا عندي. آخذ الثمار مالها نفس شجرة المشمش بالضبط، يعني تاخذ الثمار مالها نفس يعني هيك حجمها تصير صغيرة صفرة لونها. فمن تنشفها نفس التين طريقته، طريقة التين أو طريقة المشمش من تنشيفه. تاخذ الثمرة مالتها أنشفها. طبعا إذا اللي عندهم ديدان تعالج الديدان، تعالج الديدان لأن هي بيها مادة لصقة. طبعا أجيبها 7 حبات بمبر، 7 حبات بمبر. خلي ماي حار عليهن، ملعقة حليب أو ملعقة عسل. طبعا أنقعهن بالليل، أقعد ثاني يوم الصبح أفورهن 3 دقائق، فالنوم أشربهن. تريد تحب تاكلهن كيفك، واللي ما يحب ياكل طبعا عملناه على ما يصير المادة جوزية. اللي عندهم حساسية بالصدر أو قحة أو ربو طبعا يستمر عليهن مدة 8 أيام. يغسل صدره غسل، القحة تروح، ينظف الصدر، يغسل. أكو بيها ناس يقول لك أنا زردومي بي شلون الشحطة، بي شلون القحة. وأكثرية اللي عندهم صار طبعا ربو، صار عندهم كورونا، صارت هاي الأعراض بيها. تعالج هاي الأعراض، تغسل الصدر والبلعوم كله من هذه الأمراض والتقرحات. طبعا تعالج المعدة والجهاز الهضمي، كلش مفيدة الجهاز الهضمي. اللي عندهم ديدان، اللي عندهم ديدان خاصة الأطفال اللي عندهم مقص معوي، الجهاز الهضمي الأكل ما ينهضم من عندهم. طبعا تعالج، تدرون بيه حتى اللي عندهم المرأة تليف بالصدر الثدي، طبعا تعالجه. إذا تاكله أخضر أو تاكله ناشف. طريقة التنشيف نفس طريقة هسه هذا منشفته أنا بالبيت، مجرد بس غاسلته وشارته وأراقبه وكل مدة أقلبه. طريقة التنشيف نفس طريقة المشمش أو التين. الفوائد مالته بعد أحسن من طريقة فوائد التين والمشمش. طبعا البمبر موجود بالخليج العربي كله. البمبر واحد يعني قاعد، الناس قاعد تزرعه هالأيام ما شاء الله، لأن يقول لك أكثريتها ياخذون من عندها علاج لحساسية الربو، وياخذون علاج للديدان والجهاز الهضمي. يسوونه شلون الحبوب كبسول، أكثرية يسوونه يطحنونه وكبسول يخلونه، لأن يفيد اللي عندهم ديدان وعندهم حساسية الصدر. طبعا مزارع ناس فتحت كاملة بسبة العلاج تاخذه. طبعا المل يفيد، هو بيه مادة نفس اللصقة، نفس المخاط يعني يلصق شلون الصمغ. من تريد تاكل هو أصفر، إن شاء الله هسه هالأيام راح يطيح الأصفر، ومن يطيح أوري لكم شلون المادة لصقة. راح أنزل لكم فيديو شلون أوريكم النبتة الثمرة صفرة وبيها مادة لصقة. طبعا الما تفيد اللي عندهم مفاصل، اللي عندهم مفاصل شو تسوي للمفاصل؟ اللي عندهم مادة بين الركب، هذه المادة تصير بين الركب اللي تفيد تساعد على تحركة المفاصل. المادة اللصقة هاي تفيدهم إلهم. يعني شو تسوي؟ تخلي المادة تتقوى، لأن هو يعالج هشاشة العظام ويعالج الحديد، يساعد على بنية العظم، تحسين الجهاز الهضمي، يساعد تحسين الصدر، يعني الثدي لا ما يخلي بيه تليف. لحساسية الصدر والربو إيش قد بيه فوائد، ومنها الفسفور والكالسيوم والنحاس
تضيفه إلهن يعني، واللي عندهم حديد، مشاكل بالحديد الجسم، حديد الفقر، الدم، خاصة للأطفال. أنصح يعني كل عطار موجود بيه. إذا أكو تروح تسأل لك كم عطار، هل عندك عشبة البنبر أو فاكهة البنبر الناشفة، نفس ما تسأل بالعطارين على عشبة تلقاها السئلة. اللي لقيته طبعا حتى أوراقها شقد بيها فائدة. طبعا على يوم راح أصوركم أوراقها، هي زارعتها بالحديقة، وأوريكم إياها شلون الشجرة مالتها. اللي عندهم دائما آلام مفاصلهم، عندهم وجع بالعظم، لأن هي تساعد نفس توخر آلام هشاشة العظام، تساعد على تقوية هيكل العظمي. سبحان الله رب العالمين، إيش قد خلق لنا علاجات حلوة، وإيش قد خلق لنا أكل وبيه فائدة للجسم. يعني الحمد لله، يعني إيش قد رب العالمين أكرمنا. طبعا بعدا على لو تستمرك على هذه، مثلا أنا يقول لا ما أريد أنا أكل علاج أعشاب لأن تطول وياي وما قاعد يصير، بس أنت راح تعالج المرض اللي عندك هذا، وتعالج بعد أمراض وياه. بس أنت العلاجات راح تاكله، راح تاكل هذا، والله اللي يعلم شنو أنت راح تدمر. العلاجات مفيدة صدق، الراد لها صبر، بس بيها فائدة، بيها قوة. ورا فترة تظل مخزنة بتخزين مال الجسم، ونوب تظل تفرز، يعني ما تروح وياه. العلاج مجرد بس وقت محدود ويوخر، بس العلاجات الأكل لا، تعطيك يتخزن. سبحان الله، نفس الصندوق يتخزن بيه، كل ما جسمك نقص ظل يشتغل يفرز لك، يعني ظل المقاومة مالته يظل وياك حتى سنة. بس العلاج ما مجرد بس تقطعه. هسه أنا لو عندي نقص حديد بس أقطعه، الحديد من عنده راح تقل عندي مشاكله. طبعا قلت لكم طريقة هذا 7 حبات على ماي حار، ملعقة حليب، ملعقة عسل، يتنقع، ثاني يوم 3 مرات يتفورى والشربة. اللي عندهم هاي العشوة يسويها، واللي ما عندهم يروح للعطار ويسأل عليها. ما شاء الله سمعتوا صوت العصفور، ما طولي أنا أتكلم الصوت العصفور ما وقف. أهلا وسهلا.